أرامكو اسم يتردد بين الفينة والأخرى في أسواق المال والنفط والتحكم. كيف لا وهي الشركة العملاقة القادرة على خلق أزمة عالمية في لحظة واحدة. أغنى شركة في العالم وأنجح شركة على وجه الكوكب، مجموعة صغيرة غيرت وجه مستقبل الطاقة في التاريخ، من رمال الصحراء إلى مليارات الدولارات، وكله يسجل باسم المملكة العربية السعودية. أرامكو، تاريخ يصنع كل يوم. عبر موقعها الرسمي تعنون الشركة العملاقة أرامكو تاريخها بجملة: المضي قدما بدافع الفضول العلمي. فلطالما كان الفضول نعمة في أوقات ونقمة في أوقات عدة، إلا أن فضول المملكة منحها نهرا من المال لم يتوقف، وقد لا يتوقف للأبد. ففي ثلاثينيات القرن الماضي انبثقت أول آبار النفط في إمارات الخليج، وتحديدا في الدولة الصغيرة البحرين، التي اكتشفت بمحض الصدفة أنها تعيش على بحر من النفط. ازداد فضول المملكة العربية السعودية لحفر رمالها الصفراء بحثا عن الثروات، فأبرمت الرياض أول اتفاقية لها بهدف البحث عن الذهب الأسود، والتي تمت بين المملكة وشركة ستاندرد أويل أوف كاليفورنيا، والتي أنشأت شركة تابعة لها سميت كاسوك بهدف إدارة اتفاقية الامتياز. وكانت الشركة أمام مهمة أشبه بالمستحيلة، فللعثور على النفط كان عليها مسح صحاري المملكة الشاسعة، الأمر الذي استغرق عامين من العمل لتنطلق أول عملية الحفر في العام 1935. جهد يذهب هباء منثورا، ف4 سنوات من العمل كانت نتيجتها فشلا ذريعا، فلم ينبثق النفط ولم تظهر الآبار، واعتقد سكان بلاد الحرمين أن أرضهم لم تمنحهم ثرواتها، لتقرر شركة سوكال في العام 1937 الاستعانة بأحد أكبر الجيولوجيين في العالم، وهو المستكشف الأمريكي البارز ماكس ستينكي، والذي بفضل خبرته الطويلة وعمله الميداني العميق منح لهم المشورة وحدد لهم المواقع التي يجب أن يستمر الحفر فيها. ولم يستغرق ماكس أكثر من عام ليثبت لهم كفاءته ودقة عمله، فقد ظهر الذهب الذي كانت تبحث عنه المملكة، وذلك في منطقة الدمام، حيث تم اكتشاف بئر الدمام رقم 7 القادر على إنتاج النفط بكميات تجارية، وهو البئر الذي أطلق عليه الملك عبد العزيز فيما بعد اسم بئر الخير. وما بعد ذلك كانت كميات مربعة من النفط، فقد ظهرت الآبار في مختلف أنحاء المملكة، الأمر الذي أدى لتضخم شركة أرامكو. وكون من اكتشف النفط كان من الأمريكيين، أسست شركة أرامكو على أنها شركة أمريكية تعمل في المملكة، وحملت اسم شركة الزيت العربية الأمريكية المعروفة اختصارا بأرامكو. وكانت الشركة تنتج وتكرر وتنقل النفط وتبيعه، وفي النهاية جزء من الأرباح للسعودية، وذلك دون أن تسجل أي أرقام لأرباح الشركة في تلك الفترة التي كانت تصل لها أو للسعودية. فقد نمت الشركة بسرعات هائلة، ونجحت في العام 1949 بإنتاج 500 ألف برميل من النفط يومياً. وهنا يمكن القول أن دولة جديدة ولدت داخل المملكة، وهي دولة أرامكو، فقد كان العاملون بها جميعهم من الجنسية الأمريكية. ولفصلهم عن المجتمع السعودي أنشأت لهم الشركة مدينة خاصة لا تسير فيها قوانين المملكة، وتحولت لأشبه بمدينة أمريكية صغيرة
يباع فيها الخمر علنا، ويمكن للنساء ارتداء ملابس السباحة على شواطئ السعودية. استثناء كبير منحته الرياض للشركة، لكنها في ذات الوقت كسبت منها الكثير. فالنفط والشركة التي تستخرجه دخلت إلى بلد لا يملك كل مقومات البنى التحتية. ولنقل النفط وبيعه في الأسواق العالمية كان على أرامكو أن تتكفل بالبنى التحتية للمملكة، لتصبح الشركة التي كان عليها استخراج النفط شركة مجبرة على فعل الكثير لنجاح مشروعها. فباتت أرامكو تدشن الطرق السريعة وحتى المطارات، وفي بعض الأحيان المستشفيات والمدارس، بهدف إشغال خط سير ناقلات النفط. خسارة في الأرباح تكبدتها المملكة، لكنها عوضتها بنهضة عمرانية كانت هي الخط الأول لظهور الدولة السعودية الجديدة. فلا امتياز يدوم ولا أرباحا بخسة تبقى على حالها، إلا أن البنى التي دشنتها أرامكو بقيت تعود بالمنفعة على السعودية حتى اليوم. ففي العام 1950 أنجزت الشركة خط الأنابيب عبر البلاد العربية، والذي سمي تاب لاين، والذي امتد لطول 1212 كيلومتر، وبات الأطول في العالم. فقد ربط الخط بين المنطقة الشرقية من السعودية والبحر الأبيض المتوسط، وأسهم بشكل كبير في تقليل زمن وتكلفة تصدير النفط السعودي إلى أوروبا. في ذات الفترة كانت الشركة قد باشرت عمليات التنقيب في مياه الخليج العربي، وفي عام 51 اكتشفت حقل السفانية، والتي لا يزال يعد حتى اليوم أكبر حقل نفطي بحري على مستوى العالم. اكتشافات جديدة وأرباح مليارية وتطور مرعب عاشته المملكة دفعها للتفكير أكثر حول مصير شركة أرامكو. ففي العام 1962 حققت الشركة إنجازا تاريخيا، إذ بلغ الإنتاج التراكمي للنفط الخام 5 مليارات برميل. وفي العام الذي سبقه قامت الشركة بمعالجة غاز البترول المسال، وذلك للمرة الأولى في معمل تكرير رأس تنورة. كما دخل إلى الشركة في العام 59 أول سعوديين إلى مجلس الإدارة، وكل تلك الخطوات كانت بانتظار القرار الحاسم من المملكة. فمع أواخر ستينيات القرن الماضي تصدرت الشركة مجال النفط العالمي، وباتت الشركة الأكثر تحقيقا للربح، وفي ذات الوقت صاحبة كلمة جبارة في سوق النفط العالمي. عام 73 اندلعت حرب أكتوبر بين العرب وإسرائيل، وحينها هددت المملكة بقطع النفط على أوروبا. ورغم ذلك قررت الولايات المتحدة دعم إسرائيل لتستحوذ الحكومة السعودية على 25% من شركة أرامكو الأمريكية، وبعدها بعام وصلت حصتها إلى 60%، وباتت هي المتحكمة بالشركة بالكامل، لتطلق الشركة في العام التالي مشروع شبكة الغاز الرئيسة، وهو المشروع الذي أدى لزيادة أرباح الشركة بشكل سريع، لتنجح الحكومة السعودية في العام 1980 بامتلاك شركة أرامكو بالكامل. وبعد 8 أعوام أعلن رسميا عن إطلاق شركة الزيت العربية السعودية المعروفة اختصارا بأرامكو السعودية، لتحل محل الشركة القديمة بقيادة المهندس علي بن إبراهيم النعيمي. لم تكتف السعودية بامتلاك الشركة الواقعة في أراضيها فقط، فخلال تسعينيات القرن الماضي تحركت في كل اتجاه لتوسيع علاقاتها وشراكاتها في مختلف أنحاء العالم، لتستحوذ على 35% من شركة اس اويل في كوريا الجنوبية. ثم استمرت في حملة التوسع عام 94 باستحواذها على 40% من شركة بيترون كوربوريشن، والتي تعتبر أكبر شركة لتكرير النفط وتسويقه في الفلبين.
ثم دخلت السوق الأوروبية باستحواذها على 50% من شركة التكرير اليونانية الخاصة موتور أويل وعدد من الشركات التابعة لها. عوائد مليارية وتوسع عالمي تلاه حدث لن ينساه السعوديون. ففي العام 1999 وبأيدي الملك عبد الله بن عبد العزيز حولت المملكة صحراء الربع الخالي إلى صحراء الربع الذهبي، حيث تم افتتاح حقل الشيبة والذي يعتبر من أكبر المشاريع في مجال النفط في العالم. وبعدها بعام تصدرت أرامكو من جديد وللمرة 11 على التوالي شركات النفط العالمية، وذلك على أساس احتياطيات وإنتاج النفط الخام فيها، كما أصبحت تستخدم التقنيات المتطورة كعامل رئيس في اكتشاف واستخلاص النفط الخام، لتدخل أرامكو عهدا جديدا مع التقنية، حيث أنشأت أول مركز للبحوث والتطوير في الظهران، والذي بات بمثابة قاعدة لشبكة من مراكز الأبحاث المنتشرة حول العالم. ثم تتالت نجاحات الشركة في مجال الابتكارات، محققة بذلك نقلة نوعية في تاريخها. مع بداية العقد الثاني من الألفية الثانية اتسعت أرامكو بشكل رهيب، حتى بلغ عدد الموظفين فيها أكثر من 50,000 موظف، وامتاز موظفوها عن بقية موظفي الشركات والقطاعات، إذ منحتهم تأمينا صحيا فريدا من نوعه، حيث تتعامل مع مستشفيات ذات تقنية عالية وداخل المملكة وفي عدة دول حول العالم. وفي ذات الوقت زادت من محطات مكافحة الحرائق في المناطق الصناعية والسكنية التابعة لها، وقد التزمت بتقديم التعليم الغربي لأبناء الجاليات العاملة فيها والذين يسكنون في مناطقها السكنية، كما تضم ذات المناطق مرافق ترفيهية متنوعة مثل الجولف ودور السينما وملاعب البولينج. وعلى الرغم من كونها شركة عاملة في مجال النفط، إلا أنها في ذات الوقت تملك وتدير أسطولا جويا ليس بالقليل، مكونا من 17 طائرة و21 مروحية. كما أن أرامكو السعودية هي المنظمة الوحيدة في العالم التي يسمح لها بامتلاك وتشغيل المطارات الخاصة في الولايات المتحدة. وعلى إثر ذلك القرار فهي تملك مطارين في أمريكا، كما أن لديها مرافق في 5 مطارات سعودية، وذلك لتسهيل عملية نقل العاملين فيها خصوصا في الدول التي تتواجد بها الشركة. يضاف لذلك أن أرامكو لم تكتفي بسوق النفط، فدخلت سوق الناقلات، فهي تملك وتشغل ثاني أكبر أسطول ناقلات شحن في العالم. وقد أنشأت شركة مخصصة لنقل النفط ومشتقاته تحت اسم فيلا البحرية العالمية المحدودة، الشركة التي تدير احتياطا نفطيا يمثل 15% من الاحتياطي العالمي، وذلك بواقع 265 مليار برميل، واحتياطي من الغاز يصل إلى 288 تريليون قدم مكعب. كانت جزءا من وزارة النفط السعودية منذ الاستحواذ عليها، حتى جاء العام 2015 ليشكل مجلس أعلى لها برئاسة ولي العهد السعودي محمد بن سلمان، وفصلت بذلك إداريا عن وزارة النفط بهدف إعطاء المزيد من الاستقلالية لأرامكو. وضمن خطته العملاقة التي تحمل اسم رؤية السعودية 2030 أدخل الأمير الشاب أرامكو ضمنها، فأعلن في 4 يناير عام 2016 طرح أسهم أرامكو للاكتتاب العام، وذلك بهدف تحويل الاقتصاد السعودي القائم على النفط اقتصادا متنوعا وعالميا أكثر. وقد فتح ذلك الإعلان المجال للاقتصاديين لتخمين قيمة عملاق النفط العالمي، حيث توقع البعض أن تصل قيمة الشركة إلى تريليوني دولار أمريكي في حال طرحها في سوق الأسهم العالمية. واليوم تبيع أرامكو أكثر من 10 ملايين برميل من النفط يوميا، وهو الرقم الذي يعادل
3 أضعاف إنتاج أكبر شركة نفطية مدرجة في البورصة العالمية، وهي الأمريكية إكسون موبيل، لتوفر بذلك 10% من احتياجات النفط العالمية. ولعل تلك النسبة تظهر قيمتها في 4 دقائق أنقذت العالم من أزمة نفط طاحنة. ففي 14 من سبتمبر 2019 استهدفت جماعة الحوثي الإرهابية معملين تابعين لأرامكو لتؤدي الهجمات لقفزة في أسعار النفط حول العالم، مع حرائق وأضرار اشتعلت في المنشأتين، الأمر الذي أدى لخفض إنتاج النفط الخام للنصف، إذ أوقفت الضربات إنتاج 5.7 مليون برميل يومياً، وهو ما يمثل 5% من الإمدادات العالمية. إلا أن خبرة وكفاءة أرامكو أثبتت قدرتها على تخطي الظروف الاستثنائية، فخلال 4 دقائق نجحت الشركة بإطفاء كامل للحرائق، وبعد 48 ساعة من الهجوم نجحت بإعادة تشغيل بعض خطوط الإنتاج، وفي أقل من أسبوعين عادت الطاقة الإنتاجية القصوى لأرامكو للعمل، لتثبت بذلك تربعها على عرش الذهب الأسود. تنتشر مكاتب أرامكو اليوم انطلاقا من الظهران في السعودية، ومنها إلى بكين ونيودلهي وسنغافورة ونيويورك، يضاف لها العديد من المكاتب في المدن العالمية أبرزها لندن، لتتحكم بذلك بأسعار النفط في العالم، وتسعى دول عملاقة لإرضائها. فعلى مدار أكثر من 80 عاما من تأسيسها ساعدت الشركة السعودية العملاقة العديد من الدول على التطور والازدهار، كما أسهمت بشكل كبير في دعم الاقتصاد العالمي، ويبقى لها الفضل الأكبر في تحسين البنية التحتية للمناطق السعودية. ولا ينسى حجم تأثيرها الإيجابي والدعم المادي لآلاف الأسر العربية والغربية، فقد خلقت آلاف فرص العمل للعديد من الشباب من مختلف دول العالم. واليوم وفي ظل انتقال العالم من الواقع إلى العالم الافتراضي والتقنيات المرعبة وسطوة شركات التكنولوجيا الكبرى مثل أبل ومايكروسوفت وألفابت على صدارة الشركات الربحية في العالم، تبقى أرامكو السعودية الشركة الأكثر ربحية في العالم، وفي ذات الوقت شركة لا يمكن تعويضها بسهولة كما هو حال شركات التكنولوجيا. يضاف لذلك أنها توسع يوما بعد يوم من استثماراتها في مجال الطاقة والتقنية وغيرها، لتوفر بذلك سيولة لا متناهية من عدة مجالات، وتحمي بذلك مكانتها العالمية في قطاع النفط وعلى ميزان قوة الشركات العالمية. توضع أرامكو المملكة في كفة، وكل شركات النفط الأخرى حول العالم بكفة أخرى، ومع ذلك تغلبهم شركة أرامكو في الأرباح والإنتاج، لتكون بذلك ملكة في وسط مملكة العرب، وتمنح السعوديين دون منازع لقب ملوك البترول.